السلام عليكم، بسم الله. نبداو كاملين بالصلاة والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه اجمعين. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وسلكاكم هاد la vidéo بصحة وعافيه يا ربي، امين. La vidéo تاع نهار اليوم غادي يكون vlog خفيف ظريف، ما غاديش تكون كاينه فيه وصفه ولا، غادي ندير لكم جولة خفيفة ظريفة في غابه بورحمه اللي جاية في ولاية مستغانم. غابه من اروع ما يكون، داروها هذه جديدة ما عندهاش بزاف من اللي حلت وخدموها شاب بزاف، زعما كيما يبغي الخاطر. غادي تكون فيها جولة وغادي نقول لكم داك النهار زعما شدرنا، parce que من الغابة هودنا la plage. دوك نعطي لكم الاسعار في la vidéo ونقول لكم زعما كل حاجة في وقتها ان شاء الله. نبداو la vidéo تاعنا على بركة الله، بسم الله. هنا درنا البنات bien sûr كالعادة درنا GPS باش وصلنا حتى لعند الغابة. ال GPS يوصلكم حتى لعند الباب تاع الغابة، هذا الدخلة تاع الغابة هذه تاع بورحمه. غلطنا في الدخلة، غادي نعاودو نقولوا الاسعار هادو اللي راكم تشوفوا فيهم 5000 50000 ل l'auto، 10000 للبنادم و 50000 دخلوا l'auto. سما خلصنا حنايا 50000 ودخلنا. donc est-ce que 10000 البنادم اللي يكون في l'auto ولا 50000 ل l'auto، parce que حنايا كنا déjà خمسة في l'auto، سما ما عرفتش الا كان 10000 للبنادم اللي يكونوا في l'auto ولا l'auto complet هي اللي تدخل ب 50000، ما عرفتش. هذه هنايا الدخلة، شوفوا الدخلة الروعة، هي complet شابه بزاف هاد الغابة، ما نحكي لكمش، دايرين فيها كل شيء، فيها هادوك les espaces وين يلعبوا الغرايين partout، وين ما تروحي تلقيهم، ولدك كاع ما يكرهش. وكاين restaurant تاني دايرين لك واحد البلايص جايين مبلعين هكا كل عش، بدوك نوريهم لكم وين يبغوا هكا، اللي ما يبغيش الغاشي وكاع يبغي يقعد en famille زعما ما يبغيش يريح مع الناس، هادو هما هادو العشات اللي راني نقول لكم عليهم، جايين مبلعين هكا بالشجار والحشيش، جايين روعه. شوفوا انا بعدا هاد البلاصة راهي coup de cœur عندي. دخلنا bon خاصك تبكري الا بغيتي تقعدي بلاصة كيما هادي تبكري، خاطش هادو ما كاش منهم بزاف، كاين يا ربي خمسة ولا même pas. الاخرين راهم عادة كيسقدوا فيهم، خاطش قلت لكم هاد الغابة راهي عادة طور الانشاء، راهم عادة كيسقدوا فيها، خاص كي تبكري. الغابة هادي تحل البيبان تاعها يحلوا على 10 تاع الصباح، حنايا بكرنا 8 من دارنا من وهران، وصلنا 10 direct، دخلنا لقيناها خاوية. بصح رحنا نهار واحد اخر لقيناها تضرب تقلب بالغاشي البنات، رحنا بلا ربعه ولقينا الغاشي ما تامنوش عقلكم، parce que علاه في اوت كاع الناس des congés وكاع الناس يخرجوا يحوسوا كاع، وكما قلت لكم هذه غابه جديدة كاع الناس يبغوا يروحوا يكتشفوها. هذه راني ندير لكم جولة في هذيك العشه، هذه الدخلة تاعها خادمينها الشابة بزاف، ما كانش بزاف، غادي نوري لكم زعما اللي كيما كيفها. بصح ملهيها هذه غابه كبيرة بزاف، ملهيها كاين دايرين كراسة ودايرين l'espace، دايرين كراسة بصح شوالا تريحي مع الناس. هادو الكراسة اللي دايرينهم تجمعي فيهم طوابل، هادو مع كراساهم دايرينهم زعما طابله حداها طابله، زعما تشوفوا بعضكم بعض الناس. بصح هادو العشات ما يشوفوكمش الناس، كانوا من داك ساعة يدخلوا يرقبوا est-ce que هذيك البلاصة راهي خاوية ولا معمره. هذا ما كان à part ça زعما نقعدوا en famille، ما كان اللي يدخل يريح معانا، ما كان اللي يشوفنا، راكم فاهمين. جاية مبلعه كيما راكم تشوفوا بالحشيش وكاع، جايين لهذا الشكل، وراهم عادة كيخدموا فيهم مع هذا الطريق غادي تكون كاع كيما هاد العشات، راهم عادة كيخدموا فيهم اللي من القدام. بصح زعما روعه، فيها les sanitaires نقيين، دخلت لهم les sanitaires تاعها نقيين، فيها مصلى اللي يبغي يصلي فيها مصلى، دايرين même عبايات للرجال اللي ما يكونش لابس زعما صوالح زعما ملابس تاع صلاة، يلبس عباية من تما ويصلي. ودايرين واحد ال toboggan بال هذوك اللي ينسفوهم، مانيش عارف كي يقولوا لهم، اللي ينسفوهم دايرينهم كي la piscine. هادو les sanitaires البنات قبلهم المصلى، قلت لكم دايرين هكا كي la piscine بال toboggan كاع. بصح شوالا غالية بزاف البنات، 60000 للغريان نص ساعة، هذا ما كان غالية زعما بزاف بزاف. ودايرين تاني كالمجمر، حنايا النهار الاول اللي رحنا هذه البنات premier août، هذه من هذا الفيديو راه من premier août يدور. هذا المجمر هذا كريناه نهار الاول، كريناه ب 70000، بيه يعطيه لك الشاعل بيه بالفحم تاعه، انت غير تزيدي تشعليه. و la deuxième fois كي رحنا جبت المجمر تاعي معايا. هنايا راني نشوي هذا parce que قلت لكم الزوج تاعي كان في الحج، جا في juillet، ريح هذيك la période تاع juillet، 1er août ديته ورحنا باش نشوي له حقه تاع العيد الكبير، parce que هو ما حضرش هنا العيد الكبير، عيد لهيها في مكة العيد الكبير، راكو عارفين في الحج. تما كي جا ريح وكاع باش جينا لهاد الغابة وشويت له حقه تاع les côtelettes وتاع اللحم وتاع الملفوف وكاع. وهنا كي بعد ما فطرنا وكملنا غادي نضربوا دوره كما راكم تشوفوا، زعما مناظر خلابة. غادي ندير لكم جولة خفيفة باش تشوفوا زعما هنايا قلت لكم l'espace تاع الغراين partout، الناس وين ما تروح تلقى الطوابل باش تريح، زعما ما تلقوش زعما اشكال في هذا ال problème تاع وين تريحوا ولا وين ولادكم يلعبوا، كاين كلشي. هاد الغابة tellement كبيرة بزاف، زعما ما تطيحوش en panne، sauf بالك طيحوا en panne في ال parking، على خاطرش كيما قلت لكم راهم عادة كيسقدوا دوك من القدام، باينة غادي يزيدوا يوسعوا ال parking تاع الواطا وكاع. هنا دايرين تاني كسباله باش نغسلوا كرعينا ولا نغسلوا يدينا ولا. غنخليكم مع هاد المقتطفات تشوفوا بلايص شابين غادي تشوفوهم دروك. دايرين presque كي المتحف صغير، زعما دايرين الديار والعيشه تاعهم كيفاش كانت بكري، العيشة تاع نقول جدودنا كاع بصفة عامة كيفاش كانت بكري. واحد البلايص والله يا البنات الا شابين بزاف بزاف. وما ننصحكمش البنات باش تروحوا لابسين زعما صباط الشباب ولا تاع talon ولا على خاطرش كاين التراب. انا عجبتني هاد القضية، ما نكذبش عليكم، انا نبغي نروح كيما هكا يكون هكا التراب والحشيش، زعما كلشي طبيعي، ما نبغيش انايا حاجة اصطناعيه وكاع. سما ننصحكم باش انا بعد انا وولادي رحنا بنعايل تاع البلاستيك تاعنا تاع الدار. يعني كما شفتوا دروك الخيم، دايرين الخيم هذوك تاع فيهم قاعدة صحراويه، تشربوا لاتاي وقهوة، دايرينهم تاني شعال من خيمة، ما كاينش غير وحده، كاين شعال من خيمة باش تريحوا هكا قاعدة صحراويه شابه. هي الصراحة ولاية مستغانم زعما هاد les années توالا راهم متهليين فيها، راهم دايرين فيها بلايص شابين تاع سياحة، ردوها شاب مع هاد قبل ما يدخل الصيف كانوا تاني كي يسقدوا في la corniche تاعها سلامه، ردوها نشاغلكم راهي شابه بزاف بزاف، زعما غير تاع سياحة. انا بعدا شخصيا عجبتني بزاف ولاية مستغانم هاد les années توالا. يعني نهضر البنات بالنسبة لي انا نسكن في وهران، وهران صاي شفناها كاع كي دايرة، وهران تاني كراهم متغالين فيها وراهم ستيكاوها bien زعما كيما يبغي الخاطر. بصح حنا بالنسبة للوهرنا يبغوا يخرجوا بلايص واحد اخرين باش نشوفوا بلايص واحد اخرين، وعجبتني مستغانم parce que غير حدانا ونبدل، الواحد يبدل شوية، راكم فاهمين زعما قالك بدل المراح تستراح على هادي. ما هي بلادنا كاع شابه زعما الله يطيقنا غير نزوروا كاع البلايص اللي فيها، هي الجزائر كاع كيما جات شابه ما شاء الله. لا فيهم الماء بغيت نفرع عليهم الباب. بلع بلع. ما كاش محمد، كنا غير نهضروا حوجيه، كنا غير نهضروا محمد، ما كاش نعج. والله غادي نخرجوا من ديك الدار نصوروا فيها. جواله؟ والله العظيم. وندير لكم البنات ملاحظة غير صغيرة، كي تدخلوا البنات ما تخلصوا حتى حاجة لداخل، كلشي باطل، الدورو باطل. دايرينكم حوانيت برا عند الباب تاع الغابة، دايرين حوانيت اذا بغيتو تشرو، دايرين شوية خضرة، دايرين les fruits، دايرين زعما كي هكا alimentation صغيرة اللي تسحق كاش حاجة ولا دايرينها عند الباب. كاين même الخبز و les boissons البنات عند الباب تاني، تلقوا كلشي، الماء، ليموناد، الخبز على انواع تاع الدار، les baguettes، كلشي تلقوه عند الباب. باين. نروح عند وين شلت كرعي انا، عاود وسختهم. نشلو كرعينا. هاي كاينه غيمة. غيمة ماشي غيمة. ومن بعدك البنات غير كملنا هذيك الدورة ولا هذيك التحويسه اللي كنا نديروها في هذيك الغابة تاع بورحمه. هودنا la plage. شوفوا la plage غير حدا الغابة هذه. شوفوا ما نكذبش عليكم، كاين 3 plages تاع الصخرة، كاين صخرة 1، صخرة 2، صخرة 3. هذه انهي وحده فيهم ما على باليش. المهم عندها التهويده شتوها كي دايرة، جاية شوية كي شغل راكم ديروا في مغامرة. بصح la plage يا البنات ما نحكي لكمش، كيما راكم تشوفوا فيها خاوية، تقعد هكا خاوية كاع النهار. مانيش عارفه علاش، وقيله من التهويده تاعها من جاية danger الناس ما يهودولهاش. حنايا والفنا هاد التهويده parce que العام ماشي العام اللي فات، العام اللي قبله كرينا appartement حدا هاد la plage، كنا نهودولها غير ليها و toujours خاوية. شوفوا بحرها شباب بزاف، رملتها شابه، ما فيهاش الغاشي، والغاشي والناس اللي فيها هادو القراد اللي راكم تشوفوا فيهم جايين محتشمين، زعما متربيين كيما نقولوا، محتشمين زعما لابسين كسوه محتشمه. المهم هاد البلاج هادي coup de cœur انا بالنسبة ليا. هاد الخيم اللي راكم تشوفوا فيهم تاع القصب يكروهم 100,000 للوحدة، ماشي même pas غاليين. دروك les parasols في les plages الاخرين راهم يوصلوا ل 300,000، ما باليش علاش. المهم هادوك parce que la deuxième fois كي رحنا كرينا وحده، كريناها غير ب 100,000، كان كاين الريح وكاع دخلنا فيها. المهم هاد la plage روعه البنات، وفوتنا داك النهار، نهار شباب بزاف بزاف. مرها ليكم ان شاء الله يا ربي كاع تخرجوا وتفاجوا وتحوسوا وتبحروا ان شاء الله يا ربي. وان شاء الله يكون عجبكم ال vlog تاع نهار اليوم، ولا عجبكم ال vlog تاع نهار اليوم خلوا لي like ودعموني ب les abonnements، وخليتكم على بركة الله الى الفيديو القادم ان شاء الله. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.